إذن بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نزلا عند رغبات البنيات والوليدات اللي كانوا اقترحوا الاقتراح ديال باش يكون الدرس مترجم من اللغة الفرنسية إلى الدارجة أو اللغة العربية، فكنت سباقا إلى ذلك والحمد لله رب العالمين، لأنني عارف بأن المستوى ديال هذاك الشيء هو ديال القسم. إلا ما هضرناش بهذاك الشيء يعني خاصنا نوصلوا ميساج كوم انفو. إذا هنايا هذه هي لا تروازيام سيونس كون فوايي سير فوتر طابلو ديال السمي، يعني لو بروغرام سانيتير دو ماتيرنيل انفونتيل البي اس جي ا، بروتيكسيون سانيتير دو لا غروسيس اي اكوشمون. سا انتريس تو لي جروب، ولكن هنايا اخص بذلك اي بي، سيتادير لي زانفيرمي بوليفالون بروميير اني اي لي ساج فام بروميير اني. اذا هنايا غادي اوني اريفي بوغ في المساله ديال لي زيكزامان كومبليمونتير. ولي زيكزامان كومبليمونتير يعني غنشوفوهم بالتفصيل باذن الله سبحانه وتعالى، بعد ما نديروا واحد ان بوتي ريزيمي. يعني داكشي اللي كنا شلنا اولا هي المساله ديال لي زوبجيكتيف ديالاش، لي زوبجيكتيف الاهداف ديال بي اس جي. اشنو هو الهدف منها؟ يعني اون ريزيمون اشنو هو الهدف ديال البي اس جي؟ هي غيدويغ لا مورتاليتي ماتيرنال، غيدويغ لا مورتاليتي نيوناتال، سيتادير يعني الوفيات في الصفوف ديال الامهات. خاص هذاك لو شيفر ينزل، يعني ما يبقاش يعني طالع. علاش؟ باش اغراس لهذه البرامج اللي حاطه وزاره الصحه من اجل لا بريفونسيون، من اجل الديبيستاج، من اجل يعني المساله ديال البحث عن الامراض، عن لي زانومالي، عن توت سوكيي باثولوجيك، باش كيل دوا اتر بيان تريتي pour ne pas avoir des complications mortelles, soit la mortalité maternelle ولا نيوناتال، يعني في الصفوف ديال الامهات ولا الصفوف ديال المواليد. هذه من جهه. يعني certains états morbides secondaires à la grossesse, l'accouchement et au postpartum. كاين بعض العوائق اللي تكونوا في الطريق ديال الام الحامل، يعني خلال الحمل، خلال الوضع، سيتادير لاكوشمون اي بارفوا ابري لاكوشمون سكون ابل بوستبارتوم، يعني النفاس. حنا عندنا تنقولوا باللغه العربيه النفاس. اذا هنايا هادو هما الركائز ديالاش ديال المساله ديال لي زوبجيكتيف. اذا شلنا بان بور يعني travailler et prévenir ces complications, on doit recueillir les femmes enceintes afin de prévenir toutes ces pathologies, toutes ces anomalies, afin de ne pas avoir des complications mortelles ou quelque chose qui peut nuire يعني la vie ديال la femme et son nouveau-né. إذا هنا المسألة في حد ذاتها هو البرنامج، وهو برنامج موسع موضوع من أجل الوقاية يعني الصحية ديالاش ديال لا فام وديال المولود ديالها. ولكن هنايا ما خصنيش نقولوا مولود وهتولد يعني صافي عاد باش نديروا الوقايه اون انترا ايتيرين اي اكسترا ايتيرين، سيتادير بوندون لا غروسيس اي ابري لا غروسيس. المسائل اللي كنا قلنا في الحلقه السابقه ربما يكون شي واحد فات، شي واحد من الوليدات ولا البنيات فات وما تصلتش. اول حاجه تنقلبوا على لابواتوري، وعرفنا بان لابواتوري اشنا هو المسائل اللي تدفعنا لها، وهي تنقلبوا باش ما تكونش عندنا دي فورماسيون ديال لا كولون فيرتيبرال ولا ديال لو باسان الحوض ولا العمود الفقري، باش ما يكونوش فيك بعض العوجاجات او كالكو باثولوجي. اكزامان دي سان، ريشيرشي دي نوديل سيتادير والسيسات او نيفو ديال الساليس لي سيل اي دونو اي اونو اي او نيفو دو لا بارتي يعني سيبيريور دي توراكس او نيفو دي كو les nodules pour ne pas avoir يعني on cherche toujours qu'on ne doit pas avoir des maladies ou autre chose pathologique pour la femme. Dépister si elle a une syphososcoliose. وهذه السيفوزوسكوليوز ce sont des déformations ديالاش ديال لا كولون فيرتيبرال تاع لا فورمر الحميل ملي تتحمل وتتقل بيان سير
يعني سا انفليسير لا كولون فيرتيبرال، تاثر لها على ذاك الثقل. علاش؟ على لا كولون فيرتيبرال ديالها وهي صحيحه، وما بال الانسان وهي تكون عندها دي ديفورماسيون او نيفو ديال لا كولون فيرتيبرال، سكون ابيل سي فوس سكوليوز. انومالي دي باسال، انومالي دي باسال الا كانت فيها اعوجاجات او كالكو شوز، يعني راه تنعرفوا بان الباسا هو يعني ليسي ديال ليكسبيلسيون ديال الفيتيس. وبيان سير هنايا يعني خاص يكون انه يعني اذا صرنا شي حاجه كي انورمال اون دو اورينتي بيان سير لا فام ا لا كونسلطاسيون ميديكال. بوزي لا فام، وقلنا بان لا فام يعني هنايا خاصها تكون عندها 9 كيلو بوندون 9 موا دو غروسيس، وهذيك 9 موا دو غروسيس سيتادير 1 كيلوغرام بار موا. والعلماء في البحث الطبي ولي جينيكولوج اللي بحثوا في هذا المجال الطبي وصلوا المساله حتى ل 12 كيلو، وشنا واحد الشيمه اللي هي فيها يعني لو بوا ديال لو نوفوني اي لي زانكس. لي زانكس بيان سير اللي ما عارفهمش وهما المرفقات اللي تيكونوا مع الجنين، بما فيها لو بلاسونتا، المشيمه، لو كوردون امبيليكال، الحبل السري، لو ليكيد امينيوتيك. وتيتزاد لو بوا دو ميم فاش في لي سان، لحقاش كاينه اوغمونطاسيون ديال لي غلاند مامير سو لانفلونس ديال لي زورمون اللي تنزلوا باش بور لا بريباراسيون ديال اللي لا ميزور اي لا طاي سيتادير لا طواز. اذا هنايا اون ميزور لي فام، وتنقولوا بان لا فامي الا كانت عندها 1 متر 50 و انفيريور ا 7 طاي، يعني راه تيكون عندها ان بوتي باسان. دو توت فاسون حنا اللي تنوصلوا تنصيبوا هذه المشاكل اون دوا اورينتي لا فام بور لا كونسلطاسيون ميديكال. قلنا باللي غادي تجي عندنا لا فام وغادي نقلبوا وهي واقفه في هذه المسائل، اون دوا لا فير يعني اون بوزيسيون كوشي، وتتكون لا بالباسيون ديال لو فونتر، يعني خاصنا نقلبوا الكرش ديالها. ريشيرشي دو سيكاتريس دو سيزاريان، يعني واش فايته دايره سيزاريان سي الي ميلتي بار. بريسيزي لو ميو بوسيبل لو فوليوم دو لا بريزونطاسيون. شنو لي بريزونطاسيون؟ كالكو بريزونطاسيون يعني بحال البريزونطاسيون ترانسفيرس قلنا تيكون الوليد عرض، ولا بريزونطاسيون دو سياج، ولا بريزونطاسيون سيفاليك، بريزونطاسيون فاسيال الى اخره. ريشيرش دي فاريس، لي فاريس هما الدوالي، وراكم عارفين لي فاريس هو الانتفاخ ديال العروق، سيرتو اون شيرش سولا او نيفو دي لي مومبر انفيريور. ريشيرشي دي زوديم او نيفو دي مومبر انفيريور، لحقاش كاين لوديم كي بو يعني نوزاتيري تيجذبنا. علاش؟ بور شيرشي اوتر شوز بحال ليبرتونسيون ارتيريول بروتينوري. الا كان واحد فيهم بوزيتيف، سوا ليبرتونسيون يعني سوا لوديم ولا البروتينوري، سافو دير سي ان سين الارمونت، واحد العلامه خطيره جدا اللي تقدر تنبهنا على لا توكسيمي غرافيتيك، ولا توكسيمي غرافيتيك سي غراف بور لا فام اونسنت. وهذا لا توكسيمي غرافيتيك سميناه او يعني تيتسمى بانه لا بري ايكلامبسي، سيتادير الا خليناه وما داويناش سافو راه غادي يعطينا المساله ديالاش ديال ليكلامبسي. ريشيرش دو لا بروتينوري، قلنا لا ريشيرش دو بروتينوري وغنجيوها من بعد، يعني باش نشوفوا واش كاينه اتانت غينال او نو، لحقاش الا كانت بروتينوري بوزيتيف سيتادير راه كاينه واحد المشكله او نيفو ديال لو غان. بريز دو لا طونسيون ارتيريال، قلنا بان ملي تكون عندنا 14 9 on va considérer que la femme est hypertendue et donc un signe anormal qui doit faire évoquer une toxémie gravidique. علاش قلت لكم كاينين 3 سين اللي تيسموا لي ترياد، سواء يعني لوديم ولا بروتينوري بوزيتيف ولا ليبرتونسيون، سو سون لي ترياد ثلاثيه اللي تجتمعوا بجوج بثلاثه تعطيونا المساله ديال لا توكسيمي غرافيديك سكون ابيل لا بري ايكلومبسي. لا هوتور ايتيرين، ولا هوتور ايتيرين شنو هو ارتفاع ديال الرحم وشنا اترافير دي الشيمه. باتومون دي كور فوتال سكون ابيل بي سي اف، يعني اليد ديال لو ستيتوسكوب اوبستيتريكال اللي هو تنسميه دو ميم لو ستيتوسكوب دو بيناغ. وهذا الستيتوسكوب يعني دائما يعني تنستعملوه بور سافوار لي باتمون كاردياك، يعني النبضات ديال الجنين داخل الرحم باش نشوفوا
يعني النبضات واش كاينين بعدا ولا ما كاينينش، يعني اون فا سونتير اسكيليونا دي باتمون كاردياك او نون. و دو ميم toucher vaginal ou toucher vaginal, ça يعني nous indique plusieurs choses sur la dilatation ديال le col, sur la contenance ديال l'utérus، يعني كاع المسائل. établir le pronostic de l'accouchement هنايا يعني تنشوفوا البرونوستيك هي التخمين ديالاش ديال الولاده امتى غادي تولد. وبيان سير اون سو باز القاعده ديالنا هي لامينوغي. لامينوغي من تمنا كتنديروا ان بوتي كالكيل بور سافوار يعني هذيك لافان امتى غادي تولد باذن الله تعالى. هذا ان بوتي غيزيمي ديال سكونا في ايير، يعني داك الشيء اللي شفنا يعني يمس. اذا هنا اون اي اريفي او زيكزامان كومبليمونتير. وشنو هما هاد لي زيكزامان؟ هما الفحوصات المكمله. هاد المسائل اللي شفنا سو سون دي زيكزامان اوبستريكال، وهاد المسائل اللي غنشوفوها سو سون دي زيكزامان كومبليمونتير كي كومبليت نوتر طابلو دو ريشيرش بور لا فام انسنت. اسال الله سبحانه وتعالى باش تكونوا يعني شادين معايا الخط باش نمشيو نيشان. اذا اناليز دي زيرين، l'analyse des urines, la protéinurie ou la glycosurie, c'est ODEM, protéinurie de 24. Et de la protéinurie, à quoi sert? La protéinurie recherche d'albumine dans les urines pour le but de dépister la pré-éclampsie. لحقاش هضرنا على ثلاثة العلامات، كاين لا بروتينوري بوزيتيف ولي زوديم او بيان سير ليبرتونسيون. اذا هنايا اون فا فير ان ريشيرش ديالاش ديال لي بروتينور في لي زيكزامان كومبليمونتير بور ديبيستي سيتادير كو اون اتانت رينال او نون. اذا هنايا عندنا نيميراسيون فورميل سانغين. هذه النيميراسيون فورميل سانغين يعني شناها مع البنيات ومع الوليدات، يعني او نيفو ديال لي زيكزامان دو لابوراتوار ملي قريناهم باذن الله سبحانه وتعالى في لي زيكزامان دو لابوراتوار شناها يعني مفصله. باش ما نقصوش حق لا غليكوزوري يعني قبل نهضروا عليها حتى هي شي شويه بور ريفيلي ان هيبرغليسيمي. حنا تنشوفوا بان لا بروتينير لا غليكوزوري بو ريفيلي ان هيبرغليسيمي، يعني لا ريشيرش ديال الجليكوز بور يعني سافوار اسكو لا فام اي ديابيتيك او نو. لحقاش كالكو فام تكونوا دي جون في دي جون بليطو دي جون فام ويلا تزوجات وما عندهم حتى شي واحد في العائله ديالهم اللي عنده لو ديابيت، وهي تقدر دير ديابيت سكون ابل لو ديابيت جيستاسيونيل، وهو السكري المرافق للحمل، لو ديابيت جيستاسيونيل. اذا النيميراسيون كما قلنا اون دوا ريشيرشي اترافير سيت اكزامان لانيمي اي نقتصروا على واحد جوج الحوايج اللي هما مهم. لانيمي اي لانفيكسيون. لانيمي سي لي اون ديمينيسيون ديال ليموغلوبين كما قرينا في لي زيكزامان ديال لابوراتوار، لي غلوبير روج ليماتوكريت، يعني هي ملي تكون ان بيس سا فو دير سا نو رونسين كي يونا ان انيمي. والانيمي سي une chose souffrante pour la femme، تتكون مال اوكسيجيناسيون لان تتعرفوا بان لي غلوبيل روج سير لي كالسوفيكس لوكسيجين، ولا ما كانوش لي غلوبيل روج يعني بواحد الكميه اللي هي هائله او الكميه سيتادير ان طون نورمال، يعني تتكون ان ديمينيسيون دو لا ديستريبيسيون ديالاش ديال الاكسجين او نيفو ديال لي سيليل، الخلايا كاملين ديال الجسم ما يقدرش يوصل لهم الاكسجين. وتتشوفوا المراه الحامل او لا اوتر بيرسون اللي تكون عنده لانيمي تكون عنده واحد لا فاتيغ وتكون عنده واحد يعني ما تقدرش يتحرك بزاف الى اخره، ما تقدرش يدير مجهودات. اذا هذا الشيء كلشي يعني. وهذا لانيميراسيون فورميل تقدر نسميوها واحد التسميه اخرى وهي ليموغرام. ليموغرام لا سمعناه في شي بيلون ديال لي زيكزامان دو لابوراتوار، اما تنقولوا لا نيميراسيون لا ليموغرام. وكم سون نون لانديك نيميراسيون سيتادير نيميري دوني ان نيميرو دو لا فورميل سيتادير لا فورماسيون ديال لي سيليل سانغان بما فيهم لي غلوبيل روج لي غلوبيل بلون لي بلاكيت الى اخره. هذه المسائل وشناها بالتفصيل. اذا
نشوفوا لا غليسيمي. بوركو لا غليسيمي اون شيرش لا غليسيمي شي لا فام؟ حقاش لا فام تتكون معرضه بزاف لو ديابيت جيستاسيونيل كما قلنا سابقا. علاش؟ لان كاين ملي تتكون المساله ديال لو بلاسونتا كاين ليبيراسيون ديال دي زورمون بلاسونتير، وهادو انيب ستوب يعني تيحبسوا المساله ديالاش ديال لو فونكسيونمون ديال لانسيلين كي سيكريتي بار لو بونكريا. اذا هنا ملي تبغي الخليه تحل خاصنا يعني المساله ديال لانسيلين، واخا تدخل يعني لانسيلين لا سيلين يعني تكون انيبي بار سو هرمون، سيتادير كو يعني ستوب لو فونكسيونمون ديال لانسيلين. Or, pendant la grossesse, le pancréas doit s'adapter à la production beaucoup d'insuline quand temps normal. Certains pancréas ne parviennent pas à produire suffisamment d'insuline pour réguler l'auto. إذا هنا بعض الخطرات يعني في المسألة ديال الحمل تقدر تكون لو بانكريا سون فونكسيونمون اي انسيفيسون بور يعني ليبيري لانسيلين. إذا l'autoglycémie chez la femme enceinte doit être toujours يعني dépisté afin de ne pas avoir des problèmes pendant la grossesse et pour équilibrer يعني لا غليسيمي باش نعاودوا باش نقادوا لا غليسيمي شي لا فام اونسانت. اشنا هو القنطره اللي غادي ندوزو منها هي المساله ديال لا غليسيمي ولا غليكوزري pour ne pas avoir يعني دي زانومالي دي مالادي بور سيت فام. اذا شنو هما بارفوا تنشوفوا بان بعض كالكو فام تيكون عندهم يعني المساله ديال الديابيت جيستاسيونيل، ويعني تيكون لي سين فاتيغ سواف اكزاجيري اوغمونطاسيون دي فوليوم دو لا فريكونس ديزيرين. دوك العلامات اللي كنتو وقرينا كاملين بانهم هنا ان بوليري بوليديبسي بوليفاجي الى اخره مودوتات. كاع هذه المسائل يعني تتكون مرفقه لاش لو ديابيت جيستاسيونيل شي لا فام بيان سير اونسنت. ملي تنقولوا ديابيت جيستاسيونيل بلا واخا ما نقولوش لا فام اونسنت سيتادير وهو لو ديابيت كي اكومبان لا غروسيس. تنشوفوا ثاني ليري وليري chez la femme enceinte on doit savoir toujours ses valeurs sont plus basses ولا يعني طالعين ولا هابطين، ولكن المساله ديال الا كان يعني لوغمونطاسيون ديال ليري سافو دير سا نو رونسين سير كالكو باثولوجي غينال، وما نبغيوش هذيك المراه مسكينه توصل كالكو يعني باثولوجي غينال او بو افوار دي انسيفيزونس رينال المساله والله ضعفيه. ولا كرياتينين دو مام يعني تاهي سانورونسين سي لو فونكسيونمون غينال. إذا لو جروباج سي تري امبورطون بور لا فام انسينت. سي تري امبورطون. علاش؟ لان توت فام انسينت doivent savoir leur groupage. Sa connaissance permet d'éviter les erreurs du groupage. Au niveau du laboratoire, يعني كاين بعض الدراسات اللي تيقول لك ودي au niveau du laboratoire il faut deux techniciens ولا deux médecins biologistes qui doivent faire le groupage deux fois ou par deux méthodes. إذا هنا pour ne pas avoir des erreurs. وعلاش تنديرو باش ربما هذيك السيده تكون مخصوصه في الوقيته ديالها باش في الوقيته ديال الحمل كاع، علاش لا؟ او دو ميم او نيفو ديال او مومون ديال لاكوشمون سيتادير بور لا ترانسفيزيون سي اللي تتكون ان باثولوجي ديالاش يعني انديكاسيون و سي لو ميديسان كي انترفيان فاش في لا ترانسفيزيون. Mentionnez le groupage sur le fiche de surveillance de la grossesse. تتكون ان كارت ديالاش ديال الجروباج شي لا فام وتتكون مونسيني سير لا فيش دو لا غروسيس. اذا هنايا كاين حاجه اخرى وكاين مساله ديال غيزيس، نشوفوا واش لا فام عندها ريزيس نيجاتيف او نو. اذا هنا الا كان عندها ريزيس نيجاتيف بيان سير
اش تنديروا تنشوفوا يعني ابري لاكوشمون سيتادير في لا بيريود بوست بارتوم، يعني ما بعد الولاده، يعني تنشوفوا الوليد واش عنده بوزيتيف. اذا اوتوماتيكومون اون فا ادمينستري لونتي دي بور نو با افوار دي زونتيكور، وغادي نشوفوا هذا الشيء في لو كور ديال لوبستيتريك باذن الله تعالى. اذا الفيدرال والتي بي اتش نسيرف ا دي بيستي لا سيفيليس. لا سيفيليس هو اللي تنقولوا ليه حنا باللغه العربيه الزهري، والدارجه يعني السائر عندنا هو تيتسمى النوار بالدارجه. لا سمعنا النوار وكالك فام ولا كالك زوم، ولكن ما بقاش تسمع لي هذه الكلمه، كانوا تيقولوا ليه المرض الخيب، يعني ما تيبغيوش يذكروا هذيك المساله ديال لاسيفيليس ولا الزهري ولا يعني النوار، بعض الخطرات تيقولوا ليه المرض الخيب. وهذه يعني لاسيفيليس اون شيرش لاسيفيليس بور نو با افوار دي بور تريتي، لحقاش لاسيفيليس سي فاسيل اتريتي. الا كان في المرحله الاولى كاين فيه 3 المراحل، المرحله الاولى والثانيه والثالثه. اذا هنايا الا كان في المراحل الاوليه با دو بروبليم، اذا تنقدروا نداويوه. ولكن هذا الشيء هو علاش نديروا حنا التحليلات ديال بوركو اون في لي زيكزامان ديال الفيدرال تي بي اتش pour dépister la syphilis. Et pourquoi on dépiste la syphilis? Pour le traiter à temps، يعني واحد يعني الصفه يعني مبكره، سيتادير تريتمون بريكوس. اذا هنايا لا سيفيليس الا خلينا تيدير كالكو باثولوجي بور لا فام اي دو ميم بور يعني لو فوتيس ولا لو نوفوني، سواء الانترا ايتيري ولا يعني ابري لا نيسونس. اذا هنايا كاين توكسوبلازموس. La toxoplasmose est une maladie due à l'infection, bien sûr, par un parasite Toxoplasma gondii. Elle est habituellement transmise à l'homme par les animaux domestiques, en particulier les chats. Les chats اللي تتحب يعني القطط، يعني يخصو ميفيفي، يخصو بيان مينيفي. علاش؟ لان المساله ديال لي شا خصو ترانسمي لا مالادي ديالاش ديال لا توكسوبلازموز توكسوبلازمون. علاش حنايا تنقلبوا عليها؟ لانها تدير دي كومبليكاسيون، وهذوك لي كومبليكاسيون ما ساهلينش. conduit des crises convulsives et des encéphalites, infections sévères du système nerveux. هذا الشيء علاش حنا تنقلبوا عليهم باش pour ne pas avoir des encéphalites, l'encéphalite, l'inflammation de l'encéphale, les infections sévères du système nerveux. حنا مع يعني في غنى عن باش يكونوا المساله ديال لي انفيكسيون دي سيستيم نيرفو، وبعض الخطرات يعني بوفون اتر فاتال. هاد لي زانفيكسيون يعني تيكونوا يمكن ان تكون قاتله تقدر تقتل. علاش لا؟ لان لا مالادي اي تري سيفير. Les femmes qui contractent une toxoplasmose peu avant ou pendant leur grossesse risquent d'infection leur bébé. تتعدى le bébé ديالها même si elles n'ont pas aucun symptôme de la maladie، واخا ما تكونش باينه عليها حتى شي علامه ديال لا مالادي. هاد لا توكسوبلازمون يعني دائما يعني تقدر تعدي الوليد واخا ما يكونوش باينين العلامات. Le bébé a plus de risque de contacter l'infection si la mère est nouvellement infectée au cours du troisième trimestre. الا كانت تعدت في التروازيام تريمستر تكون داكشي شويه خفيف، لان داك الجنين تيكون شويه كبر. ce qui est infecté au cours du premier trimestre، ولكن premier trimestre تكون plus grave. Les infections en début de la grossesse peuvent provoquer une fausse couche، تقدروا يديروا اجهاض لي فوس كوش. هذا الشيء علاش نقلبوا على المسائل اللي قبل، كما قلبنا على السكر، كما قلبنا على المساله ديال الكرياتينين الى اخره، جات ولا الفيدريتي باشار ديال السيفيليس. اذا دائما اون في لا بريفونسيون دي كومبليكاسيون. ربما تكون هذيك المساله يعني بوزيتيف، اذا سي لو ميدسان كي يجيج والقاضي في هذه المساله كي بوز ان كي بوز يعني ان تريتمون بوغ لا فام انسانت.
ولا بغينا كاع نشوفوا بان المخاطر ديال هاد التوكسوبلازمون كاين فيهم شحال ديال الحوايج دي كريز كونفيلسيف ان اوغمونطاسيون انورمال دي فوا ايدولاغات سو كون ابل هيباتوسبلينوميغالي سيتادين اوغمونطاسيون ديال لو فوا ايلاغات شي لو نوفوري الى اخره ولا يعني لو فوتيس. اذا هذه المسائل حنا في غنى عنها. اذا هنايا لو ديبيستاج بريكوس ديال التوكسوبلازمون سا نو زيد ا تريتي لا مالادي. لا جونيس دو ميم بعض الخطرات تعطينا بصفير دو لا بو اي دي يعني دي تيكيمون causé par une anomalie dans l'élimination de la bilirubine par le foie ou l'augmentation de l'ictère. Comme vous savez bien, ça augmente par le bilirubine qui est éliminé par le foie. Fait la maladie. Les infections oculaires sévères, بما فيها toxoplasmol oculaire تتسمى. Une perte de vue et de l'audition. يعني هنا قدر الانسان تمشي ليه النظر ديالو تمشي ليه يعني السمع ديالو. والحمد لله يعني سخر لنا الله تعالى وسائل بور لو ديبيستاج. اذا فهمنا هذه المسائل كاملين يعني اشنو هو الهدف ديالنا هي باش نوصلوها فين لي فام اونسانت بور بريفينير و اترافير بيان سير لو بروغرام ديال بي اس جي ا اللي كيكواف سي كونيسونس لانه هو يعني واحد البرنامج اللي مهم جدا في المساله ديال لا بريفونسيون ديال لا فام اونسيت. اذا لا غيبيول حتى هو سيتين مالادي يعني ان انفيكسيون كي توش لا بو اي لي غونغليون لي غلون لي يعني كي توش لا بو اي لي غونغليون الي كوزي بار ان فيروس. هنايا سي ان فيروس. لا غيبيول اي غراف شي لا فام اونسينت en raison de son effet possible sur l'enfant à naître. هنايا يعني تكون هذا الخطر على المساله ديال الوليد يعني اللي غادي يتزاد. لي سيمبتوم ان فيفر بينين دي دولور دي كورباتير ليجير اي بارفوا ان روجور دي زيو. هاد المسائل يعني تيكونوا باينين. une éruption de taches rosées au place qui fait son apparition sur le visage et se répand sur le reste des corps, ce qu'on appelle une purpura. C'est une apparition des boutons rouges qui peut apparaître sur la peau de la femme. L'enflure et la sensibilité des glandes du cou ou les glandes l'enflure هي انتفاخ ديال الغدد اللي تتكون في العنق يعني هادو تون بارتيكوليرون ديريير لي زوري وهاد لي غلون بيان سير يعني تيكون سو لانفلونس دي فيروس ديال لا غيبيون. اذا هاد المسائل تنديروها بور ايفيتي بور لي كومبليكاسيون بور ايفيتي لاغرافاسيون. اذا لا بريفونسيون كما تنقولوا باللغه العربيه الوقايه خير من العلاج. وهنايا نوقي هذه المراه الحامل ونوقي هذه المراه الوالده ودمام كالكش كاع هذا الشيء اللي تنديروا بانه تنديروا في باش تكون الوقايه خلال الحمل خلال الوضع ما بعد الوضع. سيتادير في البريناتال و مومون بيريناتال يعني هنا في البريناتال بيريناتال وبوست ناتال. سكون ابير بوست ناتال عندها تسميه اخرى هي بوست باردون وهو المساله ديال النفاس. اذا يعني لا بريفونسيون سافا سير لا غروسيس لاكوشمون اي دو ميم بور ابري لاكوشمون سكون ابير بوست باردون. اذا هنا بارفوا اون دوموند ماشي حنا اون دوموند حنا اللي تنديرو اوطون كونفيرمي اي سي لو ميدسان كي دوموند بارفوا الفي اش تا هو. علاش لا؟ لان لا كونتاميناسيون ديال لو فوتيس اون انترا ايتيري سا بو اتر grave pour le bébé et ça grave de même la grossesse, la période de la grossesse. L'échographie يعني pour les médecins qui demandent l'échographie et pour يعني faire cette يعني examen اللي هو تيوري لنا لو ديفلوبمون لي باثولوجي لي زانومالي لاج دو غروسيس الى اخره. وتتشوفوا بان هذاك الكليشي اللي تيخرج ديال
يعني ديال ليكوغرافي تيكونوا فيه كالكو مزير، و اترافير فوتر ولا بوندون فوتر ستاج غادي تشوفوا داك الشيء ان شاء الله. بوندون فوتر ترافاي باذن الله سبحانه وتعالى غتشوف المسائل باش تكون موضحه اكثر. Identifier les grossesses à risque et référer à la consultation médicale ou à la maternité. اذا ليدونتيفيكاسيون التعريف ديالاش ديال لي غروسيس ا ريسك، وغادي نشوفوا واحد لاغام ديالاش ديال لي ريسك كي سون accompagnés à la grossesse et de même يعني les risques qui s'accompagnent l'accouchement et référer à la consultation médicale ou à la maternité. اذا هنا ملي تنشوف واحد الريسك اللي يحف الحمل ديال لا فام انسنت، اذا اون فا لانفويي او ميدسان بور لا كونسلطاسيون. تنخرجوا من واحد الباب كما قلت لكم بليزيور فوا واسع، يعني باش نخرجوا على ديك باش نخرجوا المساله ديال بوغ تريتي ولا بوغ بريفونير ولا بوغ ليتي كونتر كالكو شوز كي بو نوير لا سونتي ديال لا فام. دائما يعني صرنا واحد الحاجه اللي ما عجبتناش نعيطوا على الميدسان هو اللي تدخل يعني بور تريتي لي شوز. ايوا دابا وصلنا لواحد المساله اللي هي مهمه هي بزاف. On est arrivé à une chose qui est très importante: enregistrer correctement les examens effectués sur le carnet de la femme, le registre, fiche obstétricale. واحد الحاجه نقول لكم، هاد انريجسترومون وهي التدوين الا ما قيدناش لي زيكزامان افيكتيي سوا سير لو كارني دو لا فام ولا روجيستر ولا الفيش اوبستريكال. لو كارني دو لا فام راه عرفتوا بان واحد الكارني انديفيديال، و دو ميم يعني الفيش اوبستريكال انديفيديال، يعني دائما تنقيدوا في الكارني والفيش اوبستريكال والريجيستر او نيفو ديال السمي. راكم عرفتوا شفتوا في السطاج بانه حتى هو يعني تياخذوا يسجلوا فيه جميع لي فام كي سون انسنت. اذا هنايا المساله ديال التدوين الا ما دوناش هذيك المسائل بحال ما درناش خدمتنا. وماشي غير هنا، حتى او نيفو ديال لوبيتال الا ما كناش نقيدوا في لافاي دو طومبيراتير لي طاش يعني اللي درنا راه بحالنا ما درنا حتى شي حاجه. وكاين طراس، وهذه تتسمى لا طراسابيليتي دي طرافاي. الا ما كانش لا طراسابيليتي دي طرافاي راه ما كاينه حتى شي حاجه. اسيري لو سويفي دو لا غروسيس، اذا هنا الفو اسيري لو سويفي ديال لا غروسيس ديال لا فام، لانها خاصنا نامنوها ويعني ناكدوا عليها اترافير يعني البوابه ديال ليديكاسيون سانيتير باش تجي عندنا يعني بور سويفر يعني لي زيكزامان بريناتال. ودو ميم في هذه المرحله ديال البريناتال تنهضروا على تاع البوست ناتال، ومن بعد ان شاء الله ملي غادي تولدي غادي تجي عندنا انت وليدك. علاش؟ لان باش نديروا لا دي زيكزامان بوست بارتون اي بوست يعني لا كونسلطاسيون بوست ناتال. ودو ميم في هذه المرحله ديال البريناتال اون بريبار لا فام ا لا نيسونس. وقريتو لا بسيكولوجي الحمد لله وعرفتو كومون دوا يعني بريباري لو مالاد دو ميم لا باسيونت يعني لا فام انسانت الى اخره. يعني التهدئه والروع ديال الخوف من الحمل والولاده الى اخره. والانفيرمير اي توجور كابابل دو ريزودر لي شوز. انا عارف بانني تنعرف بان الانفيرمير والانفيرمي اي كابابل دو ريزودر بليزيور بروبليم soit au niveau ديال la prévention ولا au niveau ديال l'hospitalisation. Rendez-vous pour la prochaine séance. دائما تنكملوا لا سيونس ديالنا وتنعطيو ان رونديفو امتى خاصها تجي عندنا pour la prochaine consultation ان شاء الله les consultations prénatales suivantes. اذا هنايا on est arrivé les grossesses. لا فام دوا ريسبكتي لي ريغل ديجيان. اذا هنا غنشوفوا البوابه ديال ليجيان، ولكن ماشي دابا ان شاء الله. نعطيكم موعد باذن الله تعالى في الحلقه الرابعه، ونسال الله سبحانه وتعالى نكون متوفق في هذه المعلومات اللي وصلت لكم، واسال الله سبحانه وتعالى ان يوفقنا لما في خير الدنيا والاخره.
ويجعل هذه المعلومات ان شاء الله الرحمن الرحيم تترسخ في الذهن ديالكم. ولنا لقاء باذن الله سبحانه وتعالى في الموعد القادم باذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.